Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, on va traiter la page 94 du manuel Mes apprentissages, 5e année. Raconter un souvenir de voyage. Raconter, yani ihki, un souvenir d'ikra de voyage ديال واحد السفر. إذا هنا غادي نحكيو على السفر اللي عشناه. La première question. Que représente cette image? Que représente cette image؟ يعني اشنو كيبان لك في هاد ليماج؟ اشنو كتقدم هاد ليماج؟ اشنو كيبان لك؟ في هاد السؤال هذا غتقول كاع داكشي اللي كيبان لك وكاع الاجوبه صح. مثلا هنا بان لك باتو غتقول dans cette image je vois un bateau. بان لك هنا واحد المأثر تاريخي يعني monument historique. Je vois dans cette image un monument historique. Je vois dans cette image هنا جامع يعني mosquée, une mosquée. Je vois deux garçons. Je vois une fille. يعني هادو كاع ce sont des réponses vraies يعني juste أجوبة صحيحة. دونك الجواب اللي غنعطيكم انا نحاول نعطيكم أجوبة بساط. Cette image représente deux garçons et une fille portent des cartables. Cette image هاد l'image يعني هاد الصورة représente كتقدم لينا deux garçons يعني جوج ديال الوليدات et une fille وبنت portent des cartables يعني هازين لي كارطابل ديالهم. C'est clair? La deuxième question, qui peuvent être ces personnages? Qui peuvent être ces personnages؟ يعني شكون يقدروا يكونوا هاد الشخصيات؟ شكون يقدروا يكونوا هاد الشخصيات؟ يعني هاد الوليدات اللي هازين لي كارطابل شكون يقدروا يكونوا؟ هادو التلاميذ بما انهم هازين دي كارطابل donc ils sont des élèves. La réponse, ces personnages peuvent être des élèves. هاد الشخصيات يقدروا يكونوا تلاميذ. ديما ملي كنبغيو نجاوبوا كناخذوا نصف الجواب من السؤال. بحال هنايا في لا كيسيون الاولى كو ريبريزونت سيت ايماج خدينا النص ديال الجواب من السؤال. قلنا سيت ايماج ريبريزونت يعني هاد ليماج هاد الصوره كتقدم. لا دوزيام كيسيون كي بوف اتر سي بيرسوناج يعني الجواب غيبدا هكا ces personnages peuvent être. ونكملوا. Troisième question, où se trouvent les enfants? donc كنحيدوا هاد او. اين يوجد الاطفال؟ فين كاينين هاد الاطفال؟ غنحيدوا هاد او ملي غنبغيو نجاوبوا غادي نحيدوا او وغنقولوا les enfants حيت كنبداو بلو سوجي. لو سوجي هو les enfants. les enfants se trouvent donc la réponse, les enfants se trouvent dans la rue. يعني الأطفال فين كاينين؟ فين كيبان لكم كاينين في الشارع au chemin de l'école يعني غاديين ليكول يعني ما كاينش في الشارع باش يلعبوا ولا هذا هما غاديين ليكول. les enfants se trouvent يعني الأطفال كاينين dans la rue يعني كاينين في الشارع au chemin de l'école في يعني طريقهم إلى المدرسة. J'écoute, non, quatrième question. À ton avis, يعني في نظرك, à ton avis, de quoi parle le garçon du milieu? À ton avis, علاش كيهضر le garçon du milieu يعني الولد اللي كاين في الوسط. milieu يعني الوسط. هو الولد اللي في الوسط. à ton avis يعني في الرأي ديالك علاش كيهضر؟ هما هنا مبينين لنا في الصور علاش كيهضر على ان باتو ان مونيمون هيستوريك اون موسكي. كيهضر على هذا الشيء هذا اللي كيفكر فيه. دونك فوالا لا ريبونس. ما نقولوش اتون افي غنقول في لا ريبونس غنقول ا مون افي في رايي. دونك فوالا ا مون افي في رايي لو غارسون دو ميليو يعني هاد لا فراز اللي خديناها من السؤال. لو غارسون دو ميليو يعني الطفل الذي يوجد في الوسط
parle d'un bateau يعني كيهضر على باطو واحد الباطو d'un monument historique يعني مؤثر تاريخي. il parle aussi d'une mosquée كيهضر il parle aussi d'une mosquée كيهضر ايضا على واحد على الجامع لان هذوك الصور اللي شفناهم اللي كيفكر فيهم هما اللي جاوبنا عليهم هما اللي قلناهم. دونك هنا j'écoute et je comprends اسمع وافهم. شنو غنسمع ديالوغ ها هو. Reda a participé avec son père à un voyage organisé en Turquie. يعني غدا هذاك الولد اللي في الوسط غدا سميتو غدا a participé يعني شارك avec son père مع والده à un voyage في واحد سفر organisé يعني منظم en Turquie إلى تركيا. il raconte à ses camarades يعني هو il raconte يعني يحكي à ses camarades يعني الأصدقاء ديالو سليمة et كريم. هذيك البنت اللي في الصورة سميتها سليمة والولد الآخر سميتو كريم. دونك فوالا غدا هذا هو غدا هذه سليمة وهذا كريم. غدا كيحكي لسليمة وكيحكي لكريم شنو دوز في الفواياج ديالو. اون كونتينيو. كريم يعني كريم سول غدا قال اولا كريم كيهضر مع غدا شنو قال ليه بونجور غدا tu viens bonjour غدا يعني السلام غدا tu viens d'un voyage organisé en Turquie يعني جيتي من واحد الفواياج من واحد السفر منظم في تركيا. raconte-nous ton voyage احكي لنا سفرك يعني عاود لينا على السفرية ديالك. غدا جاوبو شنو قال ليه oui avec plaisir نعم بكل سرور. سليمة combien de temps a duré votre séjour combien de temps a duré votre séjour يعني شحال ديال الوقت بقيتي تما في تركيا شحال ديال الوقت. غدا شنو كانت لا ريبونس ديالو الجواب ديالو كان 5 jours يعني 5 ايام. لو بروميير جور يعني اليوم الاول ابور دان باتو يعني كان في واحد الباطو توريستيك سياحي. nous avons admiré la beauté du Bosphore يعني nous avons admiré يعني حبينا او عجبنا لا بوتي دو بوسفور عجبتنا جمالية بوسفور. بوسفور هو واحد الجسر كاين في تركيا. اي دو لا فيل ديستانبول ومدينة اسطنبول. nous avons admiré la beauté du Bosphore et de la ville d'Istanbul. le deuxième jour يعني اليوم الثاني nous avons visité le palais Topkapi يعني اليوم الثاني زرنا لو بالي يعني قصر توبكابي سميتو توبكابي. لا موسكي بلو يعني الجامع او المسجد الازرق اوسي ميناري اي لا بلاص تقسيم يعني لا موسكي بلو فيه شحال من مناره فيه 6 ديال المنارات اي لا بلاص تقسيم يعني ساحه تقسيم ساحه واحد الساحه سميتها تقسيم. سليمة اي لي جور سويفون والايام اللي من وراها يعني الايام اللي من وراها شنو فين مشيتو. غدا لو troisième jour يعني اليوم الثالث nous sommes allés en bateau à l'île des Princes يعني اليوم الثالث ذهبنا مشينا en bateau يعني مشينا في الباطو à l'île des Princes مشينا لجزيرة الأمراء. tout y était beau كل شيء كان زوين. le lendemain يعني الغد ليه nous avons fait des achats dans le grand bazar يعني الغد ليه درنا مشتريات يعني مشينا شرينا شي حوايج
dans le grand bazar في البازار الكبير. والبازار يعني واحد البلاصه اللي كيتباعوا فيها كلشي تقليدي، الحوايج التقليديه، الاواني التقليديه، المجوهرات التقليديه etc. C'est un immense marché couvert et coloré. هنا كيوصف لينا هاد لو بازار كيفاش داير، كيقول لنا c'est un immense ça veut dire très grand يعني كبير بزاف. s'il vous plaît كتبوا هاد الجمل اللي كنشرح اولا هاد الكلمات اللي كنشرح وعطيهم لوليداتكم يحفظوهم، والتكست اللي جاي ان شاء الله عاوتاني لا ميم شوز باش تكون عندهم واحد الباجاج واحد الفوكابولير ديال لا لونغ فرونسيز. سي ان ايمونس مارشي يعني هو واحد المارشي كبير، كوفير يعني مغطي، اي كولوري فيه الالوان، ملون فيه بزاف ديال الالوان. سليمه Et qu'est-ce que tu as ressenti؟ وباش حسيتي ديك الساعات، باش حسيتي شنو كان الاحساس ديالك؟ غدا جيتي ايبر كونطون، كنت فرحان بزاف. ايبر يعني بزاف، كتر من بزاف. جيتي ايبر كونطون. aujourd'hui اليوم je garde un bon souvenir يعني اليوم احتفظ بذكريات جميلة de ce magnifique pays، ذكريات جميلة على هذا البلد الرائع. دونك هنا كيسالي لو ديالوغ ديالنا. ندوزو لي كيسيون. دونك cinquième question. où غدا est-il parti؟ فين مشى غدا؟ où غدا est-il parti؟ غنقولو غدا est parti. La réponse فين مشى غدا؟ غدا est parti en Turquie. مشى لتركيا. غدا est parti en Turquie. منين خدينا من dialogue. Sixième question. Quel type de voyage a-t-il fait? Quel type de voyage a-t-il fait? Il a fait un voyage. On a la réponse. من خلال le dialogue qui dit Reda a participé avec son père à un voyage qui veut dire organisé. النوع ديالو هو organisé. ما شرحتش بيان لا كيسيون. quel type de voyage a-t-il fait؟ يعني اش من نوع من السفر دار اولا اش من نوع من السفر كان اولا دار بالدارجه. لا ريبونس il a fait un voyage organisé. دار واحد الفواياج مرتب. septième question. Reda et son père, Reda والأب ديالو ont visité plusieurs endroits à Istanbul. يعني رضا والأب ديالو زاروا بزاف ديال الأماكن. endroits يعني أماكن إسطنبول. إسطنبول هي واحد المدينة في تركيا. ليكال اشنا هما ليكال يعني اشنا هما رضا والأب ديالو زاروا بزاف ديال الأماكن في إسطنبول. قول لينا شنو هما. يعني من لو ديالوغ استنتجنا وفهمنا بلي غدا et son père ont visité Bosphore اللي قلنا الجسر، شافوا الجسر بوسفور. لو بالي توبقابي يعني القصر اللي سميتو توبقابي. لا موسكي بلو يعني المسجد الازرق. لا بلاص تقسيم يعني ساحه واحد الساحه سميتها تقسيم. ليل دي برانس يعني جزيره الامراء. لو غران بازار يعني هذاك اللي شرحت ديال البازار الكبير. هادو هما لي زوندغوا يعني الاماكن اللي زاروهم. huitième question. Ont-ils visité tous ces endroits le même jour؟ يعني واش زاروا كاع هاد الاماكن في نفس النهار؟ لا ريبونس خديناها من الديالوغ.
Non. Ils ont visité ces endroits en plusieurs jours. يعني فهمناها من ديالوج. يعني ماشي هو قال لك النهار الاول مشيت لهاد البلاصه، النهار الثاني مشيت لهاد البلاصه، النهار الثالث مشيت لهاد البلاصه. يعني هاد الاماكن مشاو ليهم في ايام متعدده. ils ont visité يعني زاروا ces endroits هذه الاماكن في عده ايام. La question suivante. Reda a-t-il apprécié son voyage؟ يعني واش رضا واش عجبو لو فواياج ديالو، واش عجبو هاد لو فواياج؟ كيس كي لو مونطر، اشنو اللي كيبين الجواب ديالك؟ غتجاوب واش وي و نو وغتبينينا باش عرفتيها. دونك من لو ديالوج توجور وي Reda a apprécié son voyage. يعني رضا عجبو le voyage car لأنه قال il a dit يعني قال j'étais hyper content أنا كنت سعيد. هذه كتدل على أنه كان عاجبو le voyage ديالو. j'étais hyper content aujourd'hui اليوم je garde un bon souvenir أنا أحتفظ بذكرى جميلة de ce magnifique pays ديال هذا البلد الرائع. Dixième question. Que sais-tu sur la Turquie؟ اشنو كتعرف على تركيا؟ غادي تقول شنو كتعرف على تركيا في اون فراز سامبل. لا تركي مثلا غتقول لا تركي تركيا est un pays هي واحد البلد توريستيك سياحي. sa capitale officielle يعني لا كابيتال ديالو يعني العاصمه ديالو اي انقره. العاصمه ديالو سميتها انقره. Donc c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que vous avez compris et à la prochaine vidéo.